السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا اليوم فيديو جديد. قبل كان واحد ليكزيرسيس في السيري 1 ما خدمتوش. قلت خليته تندير معكم بعدا شنو هو لو سيستيم اسيرفي، حيت كاين هاد ليكزيرسيس في التيدي، يعني خصكم تفهموا بعدا شنو كيعني هاد السيستيم اسيرفي. دونك كما كتشوفوا عندي هنايا، هذا هو الشكل ديال سيستيم اسيرفي. هكا كتكون عندنا هنا واحد لا غروندور داخله وواحد لا غروندور دو سورتي. غادي نوريكم كل بارامتر اش كيعني. اكس سي لو غروندور دو ريفيرونس، هو لونطري دو سيستيم اسيرفي، هي لونطري لا غروندور دونطري ديال لو سيستيم. و جي سي لو غان دو لا شين ديريكت، يعني حداش هادي الا نورمالمون كون ما كانتش هادي، يعني غير غتكون هادي تسمى غير بوكل اوفر، يعني هذا لو غان ديال لا شين ديريكت. و اش سي لو غان دو لا شين دو روتور، يعني لا شين دو روتور، يعني داك لو طونسيون اللي دخل لو روتور ديالو. دونك هذا كيتسمى لو غان دو لا شين دو روتور. ايغريك سي لا غروندور دو سورتي، يغري هي لا غروندور اللي خرجت لنا في الاخر. دونك اول حاجه فاش كيتعطيك بحال هذا السيستيم اسيرفي، خصنا لا كيسيون اللي كتعطى هي باش تحسب لو غان. دونك اليوم غادي نشوفوا كيفاش كنحددوا لو غان ديال هاد السيستيم اسيرفي. دونك غنخدم هذا ليكزامبل هذا. اول حاجه اش غادي نديرو، on a x la grandeur اللي دخلت هي x كتساوي لنا هي e زائد h fois y la grandeur de retour. دونك عندني بحال قلتي لوا د مايل، x كتساوي هي e plus h fois y i إيكغيك. هاد لا غروندور دو سورتي اش كتساوي لنا بالنسبه لواحد لا بوكل اوفر، يعني كتساوي هي إيكغيك كتساوي هي او فوا جي. دونك كتكون عندنا هنايا اي إيكغيك ايتيغالا او فوا جي. دونك ابارتير من هنا غنخرجوا ونعوضوها هنايا. دونك عندنا او ايتيغالا إيكغيك سور جي، ça marche. دونك غادي نشد هاد او دابا غادي نعوضوها هنايا. دونك x est égal y sur g زائد h fois y. هنايا غنعملو ب y عامل لي 1 sur g plus h. حنا علاش كنقلبوا لو غان ديالنا؟ شنو هي لا كيسيون ديالنا؟ هي نكالكوليو هاد y sur x en fonction de g de h. هذا هو لو غان، لا غروندور دو سورتي على لا غروندور دونطري، كما خدمنا في التمارين اللي قبل. دونك هنايا غادي y هذه امبليك y sur x اش كتعطينا هي y sur x هي 1 sur g plus h. الا درنا غير توحيد المقام يعني غادي يطلع لنا g الفوق g sur 1 plus g h. Donc le gain ديالنا هو y sur x est égal g sur 1 plus g h. هذا هو لا كيسيون اللي كيتطلب في السيستيم اسيرفي. لا بروميير كيسيون كيتسمى لو غان دو لا شين en boucle fermée. Ça marche. دونك اش غادي نعطيكم واحد خلاصه هنايا. غادي نكتبوا avant le système asservi اش كتكون عندنا؟ on a g كتساوي هي g سي est égal هي non y est égal g fois x. فهمتوها من هنايا؟ y est égal à g fois la grandeur d'entrée.
هذه هي افون لو سيستيم اسيرفي، يعني قبل ما تزادت لينا هاد لاشين دو روتور، يعني غير كانت غير بوكل اوفر، يعني ايغريك يعني دونك لو غان ديالنا هنايا في هاد لوكا هي ايغريك سور اكس كتساوي هي جي. دونك سي جي طون فيغ لانفيني، يعني ايغريك طون فيغ لانفيني. الا كانت جي كتمشي لانفيني، دونك راه اكس سي اون كونستانت، يعني راه حتى ايغريك طون فيغ لانفيني. هذه هي بور ان سيستيم دو بوكل اوفر. دابا غادي نشوفوا ابخي ولا افيك لو سيستيم اسيرفي. فاش كنهضروا على لو سيستيم اسيرفي دونك راه كنهضروا على واحد لا بوكل فيرمي افيك لو سيستيم اسيرفي، يعني اللي حسبنا حنايا في الاول لو كان اللي لقينا اللي هو y sur x est égal g على 1 بلس جي اش، هو لو كان اللي لقينا في الاول اللي حسبنا دابا. دونك غادي نكتبو هنايا سي جي طون فيغ لانفيني، دونك راه y طون فيغ الا كانت جي كتمشي لنا لانفيني هنايا، الا كانت جي طون فيغ لانفيني يعني راه هاد جي اش كبر من واحد، دونك راه هاد جي اش تري سوبيريور ا 1، دونك راه تبقى لنا غير جي سور جي اش، الا اختزلنا انا بالجي تبقى لنا هي 1 سور اش. نو ما نساوش هاد اكس حيت غنردو اكس لهنايا، دونك غتبقى لنا هي اكس سور اش. مزيان، دونك اش غادي نكتبو هنايا؟ دونك سي جي طون فيغ لانفيني كتعطينا بوكل فيرمي و بوكل اوفر. بوكل فيرمي هي ديال لو كان اللي حسبنا اللي لقينا فيها y ايتيغال x سور h. بوكل اوفر هي ديك هذه اللي لقينا هنايا ديال افون لو سيستيم اسيرفي، قبل ما يكون عندنا سيستيم اسيرفي. دونك y طون فيغ لانفيني، هذا هو السيستيم اسيرفي، هذا هو كيفاش كنتعاملوا مع سيستيم اسيرفي الا تعطى لنا في التمرين. هذه هي لا ميثود. دونك دابا شفنا كيفاش، مهم عطيتكم فكره على لو سيستيم اسيرفي. دابا عاد يمكن عندنا زعما عندنا امكانيه باش نخدموا داك التمرين ويبان لكم مزيان. دونك دابا غادي نخدموا التمرين ديال تي دي على لو سيستيم اسيرفي، وغادي يبان لكم كيفاش كنتعاملوا مع لو سيستيم اسيرفي. دونك كما شفتوا في داك الاول فاش شرحت لو سيستيم اسيرفي كيفاش نتعاملوا معاه. دونك دابا ان اكزرسيس في لو سيستيم اسيرفي باش تفهموا لا ميثود دو طرافاي ديال هذا السيستيم هذا. دونك غادي نشوفوا ليكزرسيس ديال تي دي. دونك لا ديستورسيون دو لامبليفيكاتور بار لا كونتر رياكسيون. دونك كونسيديري لو سيستيم اسيرفي سويفونت، هو هذا هو اللي رسمت هنايا، وهذا هو لو سيستيم هذا اللي كيتسمى لو سيستيم اسيرفي، ديجا راه شرحت لكم في الاول قبل. دونك لا بروميير دونك سوبوزون كو لو موديل دو غان ال en chaîne over، يعني دونك راه ال سي لو غان دو لا chaîne over. لا chaîne over راه ديال هادي، فاش كنهضروا على لو لا chaîne over هي هادي بلا هاد لا chaîne دو روتور. فاش كتزاد علينا هاد لا chaîne دو روتور راه ما كتبقاش بوكل اوفر، كتسمى بوكل فيرمي. دونك ال سي لو غان ديال لا chaîne over، هادي بوحدها هادي بوحدها. Donc, grande, c'est de over soit grande par rapport à l'unité quand elle est très supérieure à 1. Donc, la première question, c'est le gain. Donc, calculer le nouveau gain de la chaîne en boucle fermée et déduire qu'il est indépendant de A. Donc, d'abord, أول حاجة غنديرو غنحسبو لو غان ديال هاد السيركوي دو بوكل ديال هاد السيستيم اسيرفي دو بوكل فيرمي. دونك غادي نجاوبو هنايا. اول حاجه غادي نديرو ال، لا ميثود ديال لا ريبونس مهمه بزاف. تنكتبو ال بعدا حيت هو قالوها لينا في لي معطيات، هو لو
le gain de la chaîne اوفر. مزيان، هو لو غان ديال هاد لاشين اوفر، غير هاد الفوقاني مازال ما تزادش لينا هاد لاشين دو روتور. فاش كتزاد هاد لاشين دو روتور دونك راه كتسمى هادي راه بوكل فيرمي. راه شرحتها لكم قبل ما نبدا ليكزيرسيس. دونك عطاونا واحد لا كونديسيون بحال ان داك لو غان كيساوي هو ا بي تري سوبيريور ا 1. هاد لا كونديسيون عطاوها لينا. دونك لا بروميير كيسيون كتبوا ا سي كالكولي لو غان ديال لا بوكل. عندنا لو غان ديال لا بوكل اوفر، دابا غنحسبوا ديال لا بوكل فيرمي، يعني غادي نكتبوا كالكولي لو غان de le gain après, غنسميوه après ديال la boucle fermée. ça marche. donc sans حيت طالبين هنايا sans ديك la condition ديال sans la condition، يعني راه ما عندناش ديك la condition ديال L très supérieur à 1. donc là le gain هو après كتساوي هي VS sur VE tension de sortie à la tension d'entrée. هذا هو اللي غادي نحسبو، هذا هو لا كيسيون ديالنا. دونك اول حاجه غادي نرجعوا للسيركوي كما السيستم كما وريتكم من قبل. دونك اول حاجه كنحطوها هي VS لا tension de sortie، راه كتساوي لينا هي A fois V1، هي لا بوكل اوفر، هي VS كتساوي هي A fois V1. دونك كنكتبوها هنايا، كنكتبوا اون VS tension de sortie est égale à A fois V1. et غنجيو لهنايا عاوتاني عندنا هاد V1 اش كتساوي؟ V1 كتساوي هي لا tension d'entrée زائد B fois VS، هي هادي هي فوا زائد لا tension اللي دو روتور اللي جات لينا من السورتي. يعني كنكتبوا اي V1 نكتبها هنايا اي V1 est égal VE plus B fois VS. ça marche. donc حنايا عندنا هاد V1 غادي ناخذ هاد V1 وغنعوضها هنايا. donc VS نديرو امبليك VS est égal A fois V1 c'est VE plus B fois VS. ça marche. دابا حنايا غير دي تروك ديال الرياضيات غادي نسامبليفيو ونردو هادشي ونعملو حتى نخرجو في اس سور في او. دونك غتعطينا كتساوي هي ا فوا في او غنشرو زائد ا بي فوا في اس، وعندنا هنايا في اس. دونك هادي اللي فيها في اس غنردوها عند في اس وغنعملو. دونك في اس عامل لي واحد ناقص ا فوا بي ايتيغال ا فوا VE هي هادي. دونك حنايا كنقلبوا على VS sur VE est égal هي A sur 1 moins A fois V. هذه هي VS علاش كنقلبوا. دونك لا كيسيون قال لك عاوتاني ديدوير كيلي انديبوندون دو A، يعني غادي نشوفوا هذه راه انديبوندون دو A. دونك غادي نكتبوا deuxième. donc si L très supérieur à 1، يعني اش كيعني هادشي؟ اللي هي AB. donc AB très supérieur à 1. هاد الكتابه هادي ديال AB très supérieur à 1 يعني راه كتعني ليا هادي، نكتبها هنايا كتعني ليا باللي واحد راه صغير بزاف من AB. مزيان. دونك غادي نجي ابريم ديالي لو كان اللي لقيتها شنو كيساوي تقريبا هي A sur 1 موان ا بي، هي هادي اللي لقينا. الا جينا نطبقوا هادي قال لك ا بي تري سوبيريور ا، يعني واحد تري سوبيريور ا بي. دونك راه ان كيتنيغليجا قدام ا بي، يعني راه بحال ما كايناش، يعني نقدروا نيغليجيوها، يعني كتبقى لينا هي ا سور موان ا بي. اختزلنا ب ا تبقى لينا هي موان 1 سور بي، يعني هادشي اللي بقى لينا. دونك راه ا بريم اي انديبوندون دو ا سي لا كونديسيون ديال ال تري سوبيريور ا 1. دونك غادي تكتبوها بحال هكا. دونك ا بريم اي indépendante
de A si L très supérieur à 1. مزيان هذا هو لا ريبونس ديال لا كيسيون A. دابا غادي نشوفوا لا كيسيون B اشنو قالين طالبين لينا. لا كيسيون B سي si la condition est très supérieure à 1 n'est pas totalement réalisée. يعني مازال ما ترياليزاتش لينا هاد لا كونديسيون. La question c'est calculer d de A prime sur d de A. يعني غادي نحسبوا هاد d A de prime sur d de A avec cette condition مازال ما ترياليزاتش لينا. دونك اش غادي نديرو؟ دونك عندنا دي la question B. دونك عندنا d de A prime sur d de A est égal A prime عندنا غنديرو لها لا dérivée. Donc d sur d de A, A prime c'est A sur 1 moins B. Donc غادي نديرو لا dérivée لهادي. هادي sous forme ديال U sur V. يعني الاشتقاق ديال U على V. يعني كتعطينا هي U prime fois V ناقص U fois V prime sur V le tout au carré. هي هادي. دونك غنطبقوها هنايا tout simplement. Donc هادي la dérivée ديال A par rapport à A هي 1 fois V هي 1 moins AB ناقص هادي fois la dérivée ديال هادي يعني A غتبقى la dérivée ديال هادي واحد c'est une constante 0. هنايا la dérivée ديال AB par rapport à A غتبقى لنا هي ناقص B مع ناقص تولي زائد يعني تبقى لنا هي AB. ça marche. دونك غتمشي هادي مع هادي ما نساوش هنايا على 1 moins AB le tout au carré. Donc غتبقى لينا هنايا 1 sur 1 moins AB le tout au carré. هذه هي DA prime sur D de A. هذه هي la réponse. Donc la question C اش قالوا لينا؟ قال لك montrer que D prime A كتساوي دلتا A prime sur A prime est égal à 1 sur 1 moins AB D de A. Pour des variations petites mais finies, on appellera D de A كتساوي دلتا A sur A et on déduire la distorsion d'amplitude. Donc غادي نمونطريو هذيك ونخرجوا la distorsion d'amplitude. Donc la réponse c'est عندنا اش باغيين نبينو حنا دلتا A prime sur delta A est égal A prime sur A fois 1 sur 1 moins AB. Donc عندنا اول حاجه غنحطوها هي دي بريم A كتساوي هي 1 sur 1 moins AB fois D de A avec غنكتبو هنا avec D de A راه عطاوها لينا في التمرين كتساوي هي دلتا A sur A et تا دي A دي بريم A كتساوي هي دلتا A بريم sur A بريم. متفقين معايا حتى لهنايا؟ دونك دابا سي لا كيسيون ديال غنعوضو. دونك غنشدو دي A بريم نعوضوها بليكسبرسيون ديالها و تعويض. دونك دي A بريم شنو هي دلتا A prime sur A prime est égal 1 sur 1 moins AB fois D de A c'est delta A sur A. مزيان. دونك اش غتعطينا هنايا؟ يعني هادي الا غنردو هادي لهنايا تعطينا هي دلتا A prime sur delta A ونردو هادي لهنايا يعني دلتا A prime sur delta A est égal A prime sur A fois 1 sur 1 moins AB. هذه هي هذه. دونك غادي دابا هي هذه. دونك غادي نعوضو A prime بليكسبرسيون ديالها. A prime سي 1 سي A sur 1 moins AB sur A fois 1 sur 1 moins AB. هادي غادي نضربوها في المقلوب غتختزل لينا هادي. شنو غيبقى لينا هنايا؟ غتبقى لينا هي 1 sur 1 moins AB. هذه هي delta A prime sur delta A. Le tout au carré. C'est un au carré. هذا كنكون وصلت للاخر ديال هذا التمرين هذا ديال السيستيم اسيرفي. راه سامبل راه تقدر تقدر تحط السيستيم اسيرفي. الا لاحظتوا بعض الامتحانات راه كيكون فيها هذا السيستيم اسيرفي. دونك راه لا ميثود ديال الخدمه ديال هذا التمرين راه سهله جدا. راه نفس لا ميثود راه ما كتغيرش.
دونك استغلوا الموقف وزعما باش تجيبوا دوك النقط ديال هذا السيستيم اسيرفي. راه حتى هو ساهل بزاف، راه ما كيتبدلش، راه نفس لا ميثود دو طرافاي ديالو خصك تتحطها في لا ريبونس. الا خدمتي هذا راه اي تمرين تعطى لك في السيستيم اسيرفي راه هو اصلا الشكل ديال السيستيم اسيرفي راه هو هذا راه كتحطو في ليكزام. بعض المرات تيكون هو التمرين ديالو عوض ما تحط شي تمرين اخر كتحط هذا سيستيم اسيرفي. المهم سمحوا لي طولت عليكم في الفيديو، ولكن راه الالكترونيك راه كتبغي الخدمه، كتبغي شويه ديال الورقه والستيلو. ماشي مشكل، نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا فيديو هاد ديال سيستيم اسيرفي. وما تنساوش تخليو لي كومونتير ديالكم باش نعرفكم راكم فهمتوا زعما كتغياجوا مع لي فيديو ديالي، باش حتى انا زعما نحس براسي راني كندير شي حاجه. المهم الله يسر لكم الامور، بون كوراج اي ميرسي.